كلمني على عواد وجمال عواد و30 النينجا حسين الشحات تاجر المفروشات صاحب مصنع الفرق بين اللقطتين دول مش مهارة، لأن المهارة اوريدي موجودة، الفرق في الخبرة. لو عايز تعرف يعني إيه اللاعب يتعلم من أخطائه، أنت محتاج تتفرج على اللقطتين دول لحسين الشحات، لأن حسين قدر يقف عند غلطته ويصلحها ويتعامل معاها بشكل محترم جدا في المرة اللي بعدها. من سنة ونص حسين الشحات اتفاجئ إنه منفرد بمحمد عواد في مباراة الأهلي والزمالك وحطها على الأرض في رجل محمد عواد، صدت بشكل خلى جمهور الأهلي مستفز جدا. واحد بمهارة حسين منفرد بالمرمى، يعني الناس كلها مستنية جول، لكن الفرصة ضاعت والناس كلها اتعصبت، لكنها عدت على الكل وما عدتش على حسين الشحات نفسه. حسين ما نساش انه ضيع كوره سهله جدا في مباراه الزمالك، لان في اخر مباراه للاهلي والزمالك حسين لقى نفسه في نفس الوضع، ولكن التعامل كان مختلف. انفراد بالمرمى، حارس بيخرج بالمرمى عشان يقفل الزوايا، وضغط جمهور غير طبيعي. بس المره دي حسين اثبت انه اتعلم من اخطائه ولعبها صح. تشيب رايق، جون ولا اروع. هنا الناس كلها ركزت على مهارة حسين ونسيوا عقليته اللي حولت الخطأ وغضب جماهيري لخبرة يستفيد منها في موقف مشابه. ودي الحاجة اللي الناس كتير ما بتاخدش بالها منها في الكورة. الخبرة مش بس عدد ماتشات، خبرة انك بتستدعي مواقف اتعرضت لها كانت صعبة عليك بقت سهلة بمرور الوقت. ده بالظبط اللي عمله حسين الشحات في اللقطتين اللي احنا عرضناهم. تعال بقى نروح للأهلي ونشوف هل الأهلي هيتعلم من أخطائه؟ الأهلي السنة دي ما استفادش بوجود لاعب بشخصية حسين وقدرته على اتخاذ قرارات صحيحة داخل الملعب. حسين مش مجرد جناح مهاري سريع بيقدر يسجل أهداف، حسين عنده شخصية كبيرة داخل الملعب وبيقدر ياخد قرارات صعبة وبيقدر يكسر رتم الملعب بقرار مختلف. حسين صاحب قرار قوي جدا وشخصية قوية جدا داخل الملعب، بدليل الهدف اللي سجله في مباراة الدور الأول قدام الزمالك. الفرقة كلها عمالة بتدور كورة، وحسين اللاعب الوحيد اللي بعد نزوله للملعب قدر يكسر خطوط الزمالك بباص ولا أروع، ويكمل ورا الباص بتاعه عشان يستقبل الكرة التانية من محمد شريف ويسجل هدف يعتبر من أهداف الرائعة في مباريات القمة. الكل شاف ترقيصة محمد شريف وإنهاء حسين الشحات، لكن محدش كتير خد باله إن البري أسيست نفسه كان عند حسين الشحات بقرار صعب وقرار قوي خده في ظل ان الاهلي متاخر في النتيجه، ويعني باص زي ده لو طلع غلط الناس كلها هتهيج عليه. فرق كبير قوي بين لاعب لما بيغلط بيتكسر او بيتوتر ولاعب لما بيغلط بيتعلم من اخطائه. وبمرور الوقت حسين اثبت مره واثنين وعشرة انه من النوع التاني، اللاعب اللي لما بيغلط بيتعلم من اخطائه. بالاضافه انه اثبت لنا كتير قبل كده انه لاعب صاحب شخصيه ومهاره مختلفه في الدوري المصري.